مرحبا، كيفكم؟ أنا حمزة وهبة، موجود هلا على متحلق مدينة جبلة، ورايحين على مطعم ما بيختلف حدا على محبته. هالمطعم معروف بنكهته اللي بتجنن، وكتير كتير خدمته بتجنن. خلوكم معنا لنعرف وين رايحين. يلا 3 2 1. وهلا صرنا عند دوار العمارة، أو ما يسمى بدوار شباط. هذا المطعم معروف انه ملك الحمص والفول والفتة والمسبحة. خطوات صغيرة تفصلنا عن معرفته، تعالوا معي. وراي مباشرة دوار العلبي، وعلى ايدي اليمين هيك بصير المحل، تعالوا معي. وهيك بنكون وصلنا لوجهتنا واخيرا، الحمد لله على سلامتكم. وابو مدريد خبرنا انه في مفاجأة قريبة عم يحضر لها، ترقبوا كل جديد وسلام.